बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सिर्फ मंगल के दिन का जिक्र है जिसकी पहली 7 मरीख में इस जिक्र को सुनने से दुश्मन जाबर जालम को अपने ज़ेर करके उसके ऊपर गलबा पाना। जो आपको तबाह बर्बाद देखना चाहता है वो खुद तबाह बर्बाद हो जाएगा। अपने मुखालफीन के दरमियान नफाक पैदा करने के लिए, अपने मुखालफीन पर गज़ब कहर नाजल करने के लिए मगरिब की सिमत काले माश हस्बे तौफीक रखें और इस ज़िक्र को मरीख की साथ में सुने या पढ़ें। जब ज़िक्र ख़त्म हो जाए तो इन काले माश को अपने ऊपर से या तमाम घर वालों के सर से 7 मरतबा वार कर इसको भी चुराहे के एक तरफ रख दें, दरमियान में नहीं। चुराहे के एक तरफ आराम से रखने हैं, फेंकने नहीं हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक यौमिद्दीन। सलामुन अला इब्राहीम। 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक यौमिद्दीन।
سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين
سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين
سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين
سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين
سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ملك يوم الدين سلام على إبراهيم